مش حلو خالص. هو معدن من بره، جوه الجزء المعدن ده في القطعة بتاعته ازاز. طبعا انا لما شفت قلت الله جميل، ده هيحافظ على الازاز ولو وقع مني مش هيكسر والكلام ده. اولا جزء البلاستيك ده مش حلو خالص، مش عملي غير كده. صعب يتفك ويتنضف. يعني هو ده كويس، ده كويس. ممكن لو في شوية دهون دخلوا بتفكيه كده، تغسلي الازاز وترجعي تاني، غير انه مع الوقت عمل صدى من جوه. الطبقة المعدن دي فيها طبقات صدى كده. الجزء بقى ده مش حلو خالص. اولا اسود، شايفين فيه دهون برضو، يعني مع الوقت هتلاقوا فيه دهون تراكمت جوه. والجزء البخاخ ده بيلف يمين وشمال، مش عملي خالص خالص خالص، ما ساعدنيش